السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتنا، أثاث ثقة toujours تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جينا وجبنا لكم salon pilote بزاف شباب، يعني اللي فيه la couleur تاعو بزاف شابه، راه في ال bois de rose خوتي. وكما نقول لك يحتوي على 7 places كما راكم تشوفوا فيه خوتنا. عندك banquette تاع 2 places. تفضلوا معنا خوتي. Plus fauteuil خوتنا، يعني اللي جاي pilote، plus banquette تاع 3 places. يعني finition ما شاء الله. Plus fauteuil خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه خوتي. القاعدة تاعو D 30، يعني حاجة ما شاء الله، ressortie confortable. Les pieds تاعو في الاد، la carcasse تاعو bois rouge، finition تاعو خوتي. تفضلوا معنا، نقعدوا مع tissu toujours في l'antitache خوتنا. Capitonnage تاعو ال fond داخل مخدوم ما شاء الله، يعني bien fini. اثاث ثقة تعاودكم يعني صحة و finition خوتي. Accoudoirs تاعو ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه. Banquette تاع 3 places خوتنا. تفضلوا معنا. Capitonné تاعو تانيك بزاف شباب، يعني تحفة ما شاء الله. Les pieds toujours في ال hêtre خوتي كيما وعدناكم. Banquette تاع 2 places خوتنا، finition تاعهم ما شاء الله. Capitonnage تاعو بزاف شباب خوتنا. في ال accoudoir خدمنا لكم هذا ال motif اللي فيه هاد la bande في ال hêtre. ال accoudoir تاعو بزاف صحيح. كنتو مع salon pilote خاوتنا اللي تعرفوا يعني شغل les gammes تاعنا اللي هما انزو مايا سولو خاوتنا، والسعر تاعو 16 مليون 800. ما تنساوش les j'aime، les commentaires و les abonnés bien sûr. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.